السلام الله عليكم. شوفوا الخوت، شوفوا هذا شنو غادي يصاوب. غادي يجيب واحد المقيريش وغيصاوب منه سخانة ديال الماء. طريقة سهلة وزوينة وحبيت نشاركها معاكم. كما كتشوفوا جيب واحد الشنيور، تقب واحد التقيبة من الفوق، جيب واحد جوج معلقات بحال ما هكا، واحد المطيرقات، تطرق دوك المعلقات تيولوا مقادين، ما يبقاش فيهم ديك العوجية بحال ما هكا. هي كما كتشوفوا الطريقة، الصراحة الطريقة زوينة وساهلة. نجيب واحد الفلتر، علم البلاصة اللي غادي تقب فيها بالشنيور بحال ما هكا. كما كتشوفوا الطريقة، يعني الطريقة بسيطة، من والو كتصاوب شي حاجة يعني كتستافد منها. كنتمنى تجربوها، الصراحة زوينة. كتجيب واحد الليمون، كتنقص دوك المعلقات من الطول ديالهم، وكتجيب واحد جوج سلوكة بحال ما هكا، وكتعري ليهم داك الجانب اللي غتخدم به، واحد احمر واحد زرق كما كتشوفوا، واحد في هاد الجهة واحد في هاد الجهة، يعني غيديرهم بحال المقبط. نجيب واحد الخشبة بحال ما هكا، تجيب واحد الشكوتش كحلة معاك وكتدور عليهم. قبل بعدا كدير ليهم واحد البينيس في بلاصة داك الثقبات جوج بحال ما هكا، الطورنوفيس. يعني الطريقة ساهلة، يعني أي واحد يقدر يصاوب هادي غير في المنزل ديالو، ساهلة الطريقة، عجبتني الصراحة. جيب واحد الشكوش كحلة كدور عليه مزيان بحال ما هكا كما كتشوفوا الطريقة. الخوت راه ساهلة وزوينة بحال ما هكا. كما كتشوفوا النتيجة حصلنا عليها بحال ما هكا. انت كيعلم عاوتاني عليهم بالفلتر من هنا كما كتشوفوا، وغادي يجيب ديك اللعيبة ديال الكريفه ولا ما نعرف. المهم هو كيقطع في المنشار كما كتشوفوا بحال ما هكانية. ها هو غيلصقها في الغطايه ديال المقراش، غادي يثقب واحد التقيبه اخرى في الجنب، غادي يدخل منها السليكات. يعني النتيجة غادي نشوفوها كيفاش. ها هو كيدير البينيس من الفوق باش كيزير داك الخشبة كما كتشوفوا. يعني الطريقة ساهلة وزوينة الصراحة، عجبتني. جيب واحد ال prise ديال الضو، ها هو صاوبو. يعني الطريقة عادية، اي واحد يقدر يصاوبها. واحد السيليكون ديك التقايبة زعما باش ما يخرجش داك البخار من تمانية. والله حتى ساهلة بالرب، يعني انسان يكون غير مريح في الدار بحال ما هكا يجربها عادي عادي بادي. دابا النتيجة اللي بقات لينا هي الماء، غنشوفو واش القضية واش غتسخن ولا ما غاديش تسخن. حنا غنشوفو النتيجة. ها هو زعما الماء بارد هنا داير في الروبيني، ها هو غادي يعمر المقراش. يعني غير جهد ما تعمرش مزيان على حساب ما يعاود يفيض الماء ولا غير تجربة. ما عرفناش شحال ديال الوقت، ما كتبش لينا هاد خونا شحال ديال الوقت، ولكن ما عرفتش. المهم انت تجرب غتبقى تشوف. ها هو كيبان لك المطاب، ناري ناري الله ينوي على بالرب. ها هو المطاب، شوفوا الطريقة زوينة الصراحة، الله ينوي على بالرب. يعني الانسان اللي كان مزروب ولا كذا بغى.